فالمصريين اللي هنا كلهم غلابه. لا انا بقول لك انا عايز اساعدك. انا سمعتها كتير قوي يا غلبان كلمه هتساعدني دي. احنا كلتنا متغربين ليه؟ مش عشان الجنيه ولقمه العيش. ما انا غلبان في بلد ومش متقدر. جيت هنا في الغربه وقلت يلا هتعامل بالعمله الاجنبيه يمكن اتقدر. ما احنا لو كنا لقينا الخير في بلدنا ما كناش طلعنا واتبهدلنا في بلاد الناس وجرينا على لقمه عيشنا وغربنا وسيبنا اهالينا وسيبنا بيوتنا وسيبنا عيالنا وسيبنا حبايبنا عشان خاطر ايه؟ ما عشان خاطر احنا مصريين غلابه عايزين نمشي وناكلها بالحلال وربنا يرضينا ويكرمنا. بس ان شاء الله ربنا هيرضينا مش هيسيبنا وهيقدر غربتنا ويقدر تعبنا وشهانا. احنا كلتنا غلابه المصريين. احنا غلابه عايزين ناكل عيش وعايزين نمشي بما يرضي الله وراضيين ومستحملين وصابرين على اللي احنا فيه وبنقول اهو ربك شاهد على كل حاجه وان شاء الله هيجعل تعبنا على خير. انت كده شكلك حضرت 7000 سنه. كنا حضاره 7000 سنه لكن دلوقتي حضاره الجنيه. لو ما فيش جنيه صدقني هتتعب. ما عادش في حاجه اسمها الجار للجار والصاحب للصاحب والكلام اللي كنا بنسمعه ده وناشيين عليه مش موجود دلوقتي. كل ما تعرى اكتر كل ما تاكل وتشبع. وسيبني بقى عشان خاطر ربنا عشان خاطر ان انا ايه اللي فيها مكفيني. السلام عليكم.